غلطان ما احبك انا، احسبني مثل خيتك وعوفني، رحمة على ابوي، لا لا لا، رحمة على ابوي، رحمة على ابوي. غيرك نذرت العمر، افهم علي يا بشر، تنساني يا ريتك. ظلي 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 انت غني، ايش رايح لك؟ وشوفي شوفي التراب سوا بالهدوم، هسه يرادل نغسل من جديد. عيني والله انا بالنسبة لي بعد ما اغسل هدوم، راح اقول لامي تصلح الغسالة لان انا ايدي تقطعت. يا غسالة، هاي ثالث مرة ابويا يصلح الماطر وحلف وقال بعد ما صلحها غسلوا بيديكم. شو صلحت الثانية؟ معوده والله حقا. يعني هو بس هذا الدكان ويوزع بيه مواد غذائية مال الحصة، شو يصير يعني؟ للاكل، للشروب، للادوية مال الضغط والسكر مال ام وابويا، وش احنا حتى المدرسة عفناها من ورا المصاريف الهواية. تردين الصدق؟ هو حقه، بس لو يخلي فتحي يساعده شوية كان خفف عنا التعب. فتحي؟ لا علي فتحي المدلل مالته ما يريد يتعب، يريد يدرس ويكون عنده مستقبل زاهر حبيبتي، ولا كانما احنا المكسورة ظهورنا بهذا البيت على مود. سمعوا بنات، امي جتي من بيت خالتي سميرة، هي وسمير. زين انت ما تعطينا خبر؟ هم زين دائما انت تسوي بينا هيجي، زين ما دخلوا شافونا ايش قد طلعت حلوة.